صاك تاع باش تهضر ولا نخرج من هذا نكسرو. قادر برك. ودي اليوم اسكت برك. السلام عليكم، صحة فطوركم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من caméra cachée. تفرط فيك نسيتها على بالك. اليوم استغلينا خو جوبا هارون يخدم معنا ال son. والله غير جابه لنا وسكن له الامان، وعلى بالك راح نضربوه وحيزعف بزاف. واش رايك عمر؟ خلاص تبعوا معنا مشاهدينا الكرام، راح تشوفوا phone نتايا. انا جواتكي غير عيط sécurité parce que دوك نضرب عباد كيما تاعك ما نحملهمش. انا قبالي vrai قبالي عباك بهادي طيح مع واحد nerveux يدخل فيك direct قاعد بيك تكوت منا لا لا فلوس. بداية بدون إطالة حبينا نعرفوا في عجالة شكون هو وليد هارون. وليد انت صغيور par rapport les joueurs اللي لعبوا بزاف في الاخر، كاين بزاف des joueurs كبار عليك par rapport انت صغيور عليهم. لو كان تقولنا كيفاش كان الاتصال معاهم، كيفاش لقيت روحك معاهم؟ الحمد لله دوك في غالي معسكر دوك شغل وليت نحس روحي كبير دوك، ماشي كيما هما تقدر تقول l'expérience اللي عطاوهم لي هما دوك راني نجيري. صح في l'âge مازالك صغير. قتلتني بادي تاع صغير صغير. لا لا ما صغير نقول لك كبير. لا مانيش نقول لك كبير. يلعبوا بزاف في الاخر، كاين بزاف des joueurs كبار عليك par rapport يلعبوا بزاف في الاخر، كاين بزاف des joueurs كبار عليك par rapport انت صغيور عليهم. لو كان تقولنا كيفاش كان الاتصال معاهم، كيفاش لقيت روحك معاهم؟ الحمد لله دوك في غالي معسكر دوك شغل وليت نحس روحي كبير دوك، ماشي كيما هما تقدر تقول l'expérience اللي عطاوهم لي هما دوك راني نجيري. صح في l'âge مازالك صغير. قتلتني بادي تاع صغير صغير. لا لا ما صغير نقول لك كبير. لا مانيش نقول لك بيني ولا بصح ماشي تاع صغير. لا لا شحال في عمرك؟ عندي 23. 23 الناس سايب ولادها مازالك صغير. بصح انت مهبول بالك سؤال. لا بصح انت مهبول شوية بالك. لا خو انت شكون جابك لهنا؟ الدبلوم تاعي. واش من الدبلوم اللي عندك قاعد بيا؟ لا لا شوف كيفاش بصح اسمع لي، ما تستهزاش بواش عندي انا والله غير شوف parce que ما علبكش مع منك تهضر. معليش خويا والله غير الله يبارك خويا، باش انا ندخلك في خدمتك خويا ما ندخلك. كيما انا ما دخلت كيما انت انا نقدر نقول لك انت فاشل. اسمح لي كلامك هو الكبير. انت فاشل. معليش انا فاشل. فاشل ديما تعرفينيش كيفاش تقول لي. لا لا فاشل. دوك انت ما على بالك bouffon انت ماشي bouffon هارون برك وتما عندك هارون برك اسماوات كيف كيف. بس اصبر يا خو دوك اسمع لي ومن بعد حكم يا خو، ماشي انت حكم يا خو ومن بعد كي تسمع لي حكم. bouffon قريب بصح نتايا مازالك صغير. معليش يا خو انا صغير صغيور نتايا. دوك انت قلت فاشل ودوك قلت خليني نهضر شوية. هيا روح تفضل تفضل. ما ندخلش في خدمتك parce que انت un journaliste وانا joueur professionnel. لا لا والله غير joueur professionnel. لا لا amateur. كيفاش amateur؟ مازالك amateur. انا amateur. مازالك amateur. والله راك غلط فيه. هو دوك انت حبيت نضربو ولا انا اللي جايك لهنا gentiment شغل راك تبيكي فيا ومنا ضربش معاك يا استاذ. انا لا دوك انا جيتكم joueur professionnel ما جيتك شغل جواتكي ولا دوك ولا حبيت تقلبوها جيدو نقلبوها جيدو يا خو. دوك هو يبيكي فيا، دوك هو اللي يبيكي يا خو. هم لي سما تاني ما حاوزوكش يا خو. انت ما فهمتش même pas كيفاش راح تمشي est-ce que اكثر واحد ديك لي سما هضر gentiment يا خو. طيح مع واحد معليش معليش، طيح مع واحد nerveux يدخل فيك direct قسما بالله. كان طيح مع واحد nerveux انا جيتك عاقل gentil منا هذا وين قلنا بسم الله منا لو كان جيت مع واحد اخر يدخل. معليش يا سيدي مبربرك مازالك جبتني في خويا. واش حبيت خو؟ خا اسمح لي خويا ça va لاباس راك مليح الله يحفظك خويا. دوك في الخدمة ما كاش بارك بها غير الشيت. انت ملي تنوض وانت تشيت. اش بيه هذا يا خو؟ يا خو لا دا وين كنت معايا بها. والله غير شوف انا نقادركم ونقادر la chaîne هادي ونحبها la chaîne هادي ماشي قال بصح كاين دوك انت يا خو حبيت نضربو ولا حبيت راك تدخل راك تهضر في واحد الهضرة كبيرة عليك يا خو والله العظيم. توني فيم رسالة انتوما كنت خيخه تجي تبدل لي la pastille. ها يا خويا شوف حبيت ضرب كاع معانا. اسمع معليش معليش اختم معك ريح. والله غير بزاف يا خو والله غير نحشم منكم. لو كان même اللعيبة اللي يخدموا فيها نعرفهم شغل ماشي عيب عباك عيب يجيك ضيف تقول له هذا معليش اختم تقدر تختم. يا خو ما تزيدش تعاود هذه تاع المعارف. والله هاك غلط بزاف، وما تزيدش هذه تاع المعارف، parce que هذه تاع المعارف بالك تديك لبعيد. قيل ان مباراة اتحاد العاصمة ضد مولوديه الجزائر، تبعني مليحه، اخبروك انك سوف تكون اساسيا. قبل الماتش جاو قالوا لك يا ودي انت راح تكون مع parmi la liste تاعنا، راك فاهمني واش معناتها la liste؟ voilà. من الخوف كل 5 دقائق تروح للطواليت. انت تخلط فيه يا اخو، coupez دقيقة يا واش هذه نروح منا كل دقيقة نروح للطواليت. قلت لي professionnel، انت جبت لك حكايه، انت واخا ما تحبش الصح. لا لا، انا خليني نهضر يا اخو، خلي كيفاش؟ انت واخا عايش بربير، عايشوني قلشوني انا، باك تشوف راني حطه منا، انا ما vraiment ما نفهمش يا اخو. ال joueur واحد اخر يضربك direct، ما باش ما يفهم ما يتفاهمش direct. صباحك تهضر على الضرب، على بالك كيك بوكسينغ دير واخا انت. انا جواتكي كنت ندير جيدو قبل ما ندخل لوخ. كيفاش قبلوك بالون؟ ايه هكذا يا اخو، معرفه، انت تقول من صباحك تقول معرفه، انا دخلت معرفة يا اخو، معرفة نلعب في JSK ولا في USMA ولا نقول لك est-ce que gardien ثاني دير يديك هكذا باش تشوف الثقله. عكش gardien. شريك هكذا، معليش يا اخو، دوك انا مانيش gardien وانت journaliste بيناتنا، حبيت نفهم انا، انت journaliste تاع بوبيه. منين جابوك انت؟ والله غير راني حابب نعرف منين اللي جاب لك الدبلوم هذا، نروح بالك ما باش نضرب معاه ما نضربش معاك. عباك كيفاش رحت من l'USMA ولا ما بالك؟ انا la dernière minute رحت من l'USMA، انا ال contrat تاعي تخلص في جوان هذا العام، تخلص normalement 2018 normalement. كيفاش حوزون؟ دوك انا يا اخو انا دوك انا نهضر لك هكذا، انت عباك والله انا ولا هكذا، والله غير نروح يا اخو، parce que على بالي كان نكمل معاه نضارب يا اخو، والله غير نضارب معاه. ايه دوك حنا احترمنا la chaîne، احترمنا هادو، دوك انت نضارب معاك. والله غير باين باللي niveau bas انت، niveau d'ardoise انت، قسما بالله. شوف انت ما على باليش نحطك في ما باليش، انت normalement انت راك في ال parc zoologique، انت بنعك انه انت تربي في هذه هي خدمتك يا اخو، تقول انت journaliste، انت تقعدش بينها يا اخو، حوزوك من l'USMA ما على بالكش même pas. يقعد اقعد، اسمح لي اسمح لي كلمه، خليني نقول كلمة ك journaliste. Grand journaliste. لا معليش. لو كان ريح. والله غير la chaîne هذه والله ما تستاهل تخدم فيها، وقسما بالله نعرف les journalistes صحابك، والله ما هو باين هذا على حسب وتشوف. Posez له question مليحه. انا نحبس لك la carrière ديالي صاي ما الا عندك وهذيك. الله يحفظك على وجوهكم، قسما بالله على وجوهكم يا ما نريحش ما عندنا، نتلاقاو برا خويا بالحلوه والمرض normal خويا. اسمح لي نتلاقى بك برا. معليش انت نهضرش كاع معاك، انا نتلاقى بك برا. يا ودي انت نتلاقى بك برا، كيفاش نضربك؟ قسما بالله عباد كيما انت باك ما نحملهمش والله العظيم. تحملهم؟ والله ما نحملهم على الهضرة هذه، قسما بالله نضربك عبك. خلينا نموت عليك انا تعرف. والله غير استغفر الله يا ربي، اسمح لي يا رب. ديروا له معطوب باش يريح. معطوب راجل يا اخو، انت تهضر على معطوب، عباك كان مازال معطوب، انت ما تبانش، انت والله غير من الدار ما تخرج، انت تهضر على معطوب. لا باش مهبول انت، اسمع كي وصلت على معطوب والله غير مهبول انت يا اخو، تهضر على معطوب انت، انت تهضر على معطوب. سبيتو قلت له دير ما تقعدش بينا، انت تهضر على معطوب، مهبول انت باك، وقسما بالله عباك والله responsable تاعكم هذا يهضر على معطوب. خلينا نروحوا يا اخو. اسمع انا ماشي عباد هذوك تاع القبايل ال service، عباك بها انا قبايلي vrai قبايلي، عباك بها هذه مهبول انت بالك، انت تهضر على معطوب مهبول انت. تاع ال service واش معنى؟ قبايل ال service كيما انت يا عبد تاع les services، انت تهضر على معطوب انت. نحيلي يا اخو، انا من JSK، انا اللي décidé ت نروح parce que ما يحبوش ولا تيجي وزو. لا على بها انا قلعت وسقسي مازال. لا كيفاش لو كان ما يحبونيش يعاودوا يعيطوا لي عندها عامين، عاودوا عيطوا لي عندها عامين ومازال ادارة، مازال ادارة تاع JSK عندها عامين من ما يعرفكش. كيفاش يا اخو عندها؟ انت تضحك على بالك. كلون واقع يا ودي، كان جيت كلول معليش وما تضحك، انت normalement تخلع العباد، تخلع هذوك شفت هذوك les bébés اللي ما يرقدوش، انت تخلعهم. ما تزيدش تعاودها parce que بلا ما دير ماسك تخلع العباد، ما تزيدش تعاودها، تخلع les bébés منا باش يرقدوا. ما تزيدش تعاودها يا اخي، والله ماني حابب نسبب لك في خبزتك، ريحك ريح. اذا نواصل مع وليد الكتكوت الصغير وليد. خاف يا اخي، واش كتكوت هاي؟ انت normalement تورني في افلام تاع الاخر دوك تاع باصر منا ولا يدوك تخلع العباد صغار. لا تقعد بيك تكوت منا. لا لا فلوس، لا لا فلوس، خلينا والله غير عباك قسما بالله غير شوف دوك نضربوا قسما. اسمع غير عيط sécurité parce que دوك نضربوا والله غير دوك نضربوا. مهبول انت كتكوت ومن بعد فاشل ومن بعد حوزوك l'USMA حوزوك JSK. انت وين تعرف انت عادي صاير خلونا نحاول والله. ايه كتكوت يا خو، هضر gentiment يا خو، عرف كيفاش تهضر مع الناس، قيم الناس يا خو. هذه الدنيا راني نهضر معاك يا خو، راني نخمم لك l'avenir ديالك، مانيش زعما يا خو انا نحب لك الخير. دوك تلاقى بيا يا خو، بالك نتعاونوا نرفدك، بالك ما تعرف يا خو. سيش تعاودها هذه يا خو، اسمح لي باين انت ودي انت ماشي منا، منينك انت والله غير ما من الغرب. عباك الله من الغرب، الله غرب الناس كرة ما خويا ما نعرفهمش هكذا. انت تلعب انت. لا انت ماشي جا، انت تسكن في معسكر، انت تعرف شوية français، تعرف شوية français، تعرف شوية ما فرونسي. نهضرش français، نهضر قبايليه. بس قاسم مزيان كاين كاين ذا مزيان. اسمع بالكو تجوزو تاع ماطو parce que راح يدير problème كبير. انا déjà هكذايا لو كان ما حشمت شوية ندير لك grand problème على هذه تاع ماطو. وليد حارس مرمى رائع في الجزائر، من كبار الحراس المرمى، رغم انه صغير الا ان امكانياته كبيرة جدا وليست محدودة. دوك مازالك صغير، امكانياته محدودة منا. واش حبيت انت يا امكانياته؟ وانت واش حبيت دوك انت يا خو الله يستر، الله يستركم، نحشم منكم ما تدخلوش وراك. دوك عندك عبسة معايا، ها دوك عندك عبسة معايا، شو يضحك يعني كثير الله الله. ما تقطعهاش. ايوه لا لا الله لا يا خو، علاش يا خو، علاش الله يرضى عليك يا خو. وليد والله العلي العظيم غير يا خو، لا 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 يا خو، لا لا يا خو والله يا خو ماشي هكذا يا خو. انت دخلت لي السياسة ماطو منا يا خو، عباك باللي حنا قبايل sensibles شوية. علاش يا خو، علاش ما قدرتش والله ما قدرت نزيد له يا خو، علاش يا خو. برافو يعطيك الصحة وليد يا خو الله يعافيك. عطينا كلمة فعلا، ياك تدرتيك، ياك القبايل، ياك مازيغان، ياك الجزائر، ياك الجزائر. هاي كان اختي القبايلي ثاي. Bon يعطيكم الصحة. ثاني خدمة ال possible ينس باش الله يعطيك. وليد على بالي بلي ما لقيتش كلمات.